السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدنا نتحدث عن التبل. التبل هي عبارة عن المجموعة المرتبة المفهرسة، وهي بتختلف عن الليست. وهلأ رح نناقش شو اختلاف التبل عن الليست. التبل هي قيم يتم وضعها بين إشارتي أقواس الهلالية، يمكن وضع قيمة أو أكثر داخلها، وتأخذ القيمة ترتيبا من اليسار إلى اليمين. يبدأ طبعا تصاعديا زي ما تعودنا الإندكس من الصفر، أو من اليمين لليسار بقيم تبدأ من -1 تنازليا. يمكن أن تحتوي على أنواع مختلفة من البيانات، يمكن تكرار القيم بداخلها، لكن أهم ما يميزها أنها غير قابلة للتعديل أو الإضافة. طبعا الفرق بين الليست والتبل هو أنه قائمة الليست قابلة للتعديل، بينما التبل ثابتة لا يمكن تغييرها. طبعا لو كانت التبل بتحتوي على عنصر واحد لازم أحط فاصلة، وإلا بعتبره قيمة عددية. خلينا نروح على الكولاب ونبلش نعرف التبل اللي خاص فينا. طبعا في البداية أنا بحب أحط كومنت عشان إني أنا أقول لكم أنا عن إيش بشرح. إحنا بنشرح عن المجموعة المرتبة الماي تبل. طبعا بعدين رح أبلش أعرف الماي تبل الخاصة فيي. طبعا الماي تبل ممكن احنا نسميها بأي اسم احنا بدنا اياه. أهم ما يميزها زي ما اتفقنا إنه هي أقواسها هلالية. طبعا بقدر إني أنا أحط فيها سواء عنصر واحد مثلا صفر، بس اتفقنا إنه لازم إنه يكون في خلفه فاصلة عشان إنه يميز البايثون إنه هذه هي تبل. أما إذا كان يحتوي أكثر من عنصر فتلقائيا إحنا كل عنصر والتاني إحنا رح نفصل من بيناتهم باستخدام الفاصلة. وطبعا بإمكاني إني أنا أكتب أيضا بداخلهم نص، أو أكتب أيضا مجموعة أخرى، يعني تبل تانية من اللي ممكن أكتبها، أو ممكن أكتب اللي هو true، ويعني أحط بداخلها العناصر اللي أنا بدي إياها. هلا بدنا نتفق إن هي كمان مفهرسة، برضو بتبلش من الصفر، وإلها اللي هي الإندكس أيضا يعني بهاي الطريقة. كمان بقدر إني أنا هلأ أطبع print my table وأنفذ عشان أتأكد من صحة هذا البرنامج. هلأ تلقائيا رح تطبع لي التبل اللي خاصة فيي، اللي أنا already قمت بتعريفها وبوضع هذه العناصر. فطبعا كان الخطأ اللي هو إنه كانت ترو مش كابيتال لتر، كنت حطاها سمول. وإحنا بنعرف إنه البايثون هو كتير سنسيتيف للحروف، عشان هيك مهم جدا إن إحنا ننتبه لآلية الكتابة عند كتابتنا اللي هم الترو والفولس، إن هي تبدأ بكابيتال لتر عشان تكون كلمة محجوزة. هلأ طبعا بإمكاني أيضا إني أنا أجي أقول print مثلا my table، وأحدد بس من خلال الإندكس يعني عنصر محدد. فمثلا أنا بدي أطبع اللي هو العنصر الذي يحمل الإندكس الثاني اللي هو رقم 2، وممكن هون إن إحنا نغير عشان نوضح. مثلا أنا بدي أطبع الإندكس يعني العنصر الموجود في الإندكس 5. طبعا هلأ رجعت لكم بمثال جديد، وحدت إنه كل تكون العناصر. طبعا هلأ رجعت لكم بمثال جديد، وهون كل العناصر إني أنا شوي غيرتها. هلأ بدي أنا أشوف إذا أنا بقدر إني أنا أستخدم الفانكشنز والميثودز الموجودة داخل البايثون. بدي أنسخ جملة هاي البرنت. هلأ هون بدنا نيجي نجرب هل موجود اللين، ونفتح قوس وأيضا نسكر هذا القوس ونشوف إنه إيش بيعطيني اللين. فإذا هو اللين أعطاني طول هذا التبل اللي هي والسايز اللي خاصة فيه اللي هي 9، لأنه إحنا اتفقنا إن إحنا بنبدأ الإندكس من الصفر. أيضا كمان بقدر إني أنا أجي أستخدم معاها لهذه التبل اللي هو الماكس. خلينا نشوف، وهون هي يرجع لي أكبر عنصر. كمان بإمكاني إني أنا أستخدم المينيمم. تمام. وأيضا هون أعطاني أقل عنصر موجود. طيب هلأ بإمكاني نشوف كمان تفاصيل تانية. فمثلا بدي أشوف هلأ هون مثلا ماي تبل، وبدي إني أنا
أحط نقطة أشوف هو إيش بيعطيني functions تمشي معاها. فهون بس أعطاني مثلا الإندكس، مثلا هون بقول له بدي الإندكس اللي هو مثلا يحمل قيمة الرقم 4، وأشوف إيش هو راح يعطيني. فهون أعطاني 4، طيب خليني أغير من قيمة 4 إلى قيمة 700. وهون أعطاني إنه الإندكس اللي محتواه 700 هو رقم 7. وخلينا هلأ نجرب مرة ثانية بس نستخدم الكاونت. وهلأ بدنا نشوف كيف الكاونت بيشتغل. هون بدال الإندكس بدنا نحط كاونت، وهون لأنه الرقم 700 هو موجود بدنا نعد كم مرة ظهر الرقم 700 ونعمل تشغيل. هون بين عنا إنه ظهر مرة واحدة. طبعا نحن انتبهنا إنه التبل ما بنقدر إن إحنا نضيف عليها أي عنصر. ليه؟ لأنه ما عنا لا append ولا insert. طيب إيش نعمل؟ بنقدر إن إحنا نعرف مثلا my list، وأجي أقول my list equal list، وأحول my table لlist بهاي الطريقة. فهون أنا حولت هاي التابل لليست، وبقدر أروح أقول my list dot append. هلأ ظهرت عندي الإضافة dot append، وأجي أقول مثلا ضيف لي بنهايتها مثلا العنصر 100، وأرد أرجع أحكي إنه الماي تابل مرة تانية هي equal تابل للماي ليست بهاي الطريقة، ويطبع لي إياها. هلا خلينا نجرب. لاحظوا هي ضاف لي عليها 100. فإذا إحنا بنقدر بطريقة ملتفة إن إحنا نعدل على الماي تابل بإن إحنا نحولها للليست. بتمنى إني أكون فدتكم. تابعوني في الفيديو القادم.